هي هي الشام، شام شريف. هذا هو جناح الدولة العلية، ولولا الشام نسر السلطنة ما بيطير يا اخوان. مشان هيك لازم يضل جناح صاخ سليم. ايش من صار، مهما حصل، منضل اهل، منضل اخوة. يلي فات مات، ومن هلا ورايح كلياتنا ايد وحده مشان نواجه هالزنديق الكافر محمد علي وابنه يلي عم يشقوا الدولة العلية واللي خرجوا عن طاعة الخليفة. علوش باشا لا تهتم، منعبي لك برادة دم. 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 مكتوب على سلاحنا بنعطي الشام ارواحنا. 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 إيش كان فارحي هالصغيور الفصعون عرف شو بده. لكن أنا ليش حابسة حالي هون بالأربع حيطان؟ عم بستنى جناب الآغا ليحن علي بزيارة. شو صفية خانو؟ بدك تضلي قاعدة هيك بالزاوية وحاطة الحزن بالجرن؟ خير، في شي؟ لا والله تقبريني، بس يعني أنا عم بحكي مشانك. شو؟ اشتقنا للحبايب؟ حبايب؟ حبايب مين ولك فضة؟ الظاهر إنه أبي كان معه حق، كان لازم يسلخ جلدي عن عظمي من لما هربت من البيت. ما حدا بيستاهل يا بنت الحلال، ما حدا بيستاهل. الله وكيلك لو كنت هربانة مع كلب جعاري كان عمل معي أحسن من هيك. رح يرجع، صدقيني رح يرجع. لك إن شاء الله عمرين وما يرجع. مشان الله تروح هيك من خلقتي، لك بدي اطلع، بدي روح، بدي شم الهوا، داق نفسي شيخ. لك يا آغا، إذا على شم الهوا أنا وأخوك خريشان بندور معك الجبل كلياته. لا سيدي، بدي أطلع لحالي. من شان الله يا آغا، من شان الله اهدى شوي، شو بدك شعلان آغا يسلخ جلدنا؟ كرامة لله خلص بقى. لا حول ولا قوة. شو هاد؟ لجوا يا آغا، لجوا، مشان الله لجوا. ولك يا أخي بدي روح، بدي روح على بيتنا، حدا أخو ما رأي شيء لعمل هالشغلة. أخي بس يرجع شعلان آغا، ابقى ساوي اللي بدك إياه. لكون محبوس ومالي دريان. استغفر الله يا آغا، شو محبوس ما محبوس؟ أنت تاج راسنا من فوق، بس اصبر لك كام ساعة، شو صار لك فجأة؟ ايه بنصبر، نصبر. وهسع هي البنية نضل محبوسين هيك بين أربع حيطان. كلينا وشربنا وشبعنا، وبعد هي بعد يا طويل العمر لزوم ناكل الهبرة الكبيرة، الهبرة الكبيرة. وين هذه الهبرة الكبيرة؟ للحين ما شفت شيء ولا شيء. هي منيحة، هي تشوف، بس انت اصبر. والله لا صبر لحد ما يعرف الصبر اني امي امي. تقبر قلب امك. تقبر قلبي ان شاء الله. يلا امي، يلا كل مشان تتغذى تحت امك. لا تكب على ثيابك، ايه لحمة تقبرني، لحمة. صحة وهنا. ايه امي سمعانتك. يا على بالي اتجوز. ايه مو تكرم عينك تقبرني، مو تكرم عينك. فوزية تعال تعال لمي هون. أنا؟ إيه من عيوني. كل تقبرني كل. صحة وهنا عوافي على قلبك إن شاء الله. وقف لي طعميك سلطة، سلطة تقبرني. شو بدك؟ فليفلة؟ على راسي هي فليفلة. شو بدك؟ شو بدك؟ فجلة إيه؟ خذ أمي، خذ. صحة. شو تقبرني؟ هي فليفلة وهي فجل. صحة وهنا تقبرني، صحة وهنا عوافي. وأنا اشتقت لك. وأنا اشتقت لك. عن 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 حق. هي عن حقك. حبيبي يا أبو. ايه برهان. كل انت كل تقبرني كل. تقبروا قلبي ما احلاكم، تقبروا قلبي. أبو لا كل انت امي، كل انت. يلا خذي اللبن. العمل العمل. شو هذا؟ لك مين اللي عمل فيكي هيك؟ العمى لك اختفوا، فص ملح وداب، راحوا ضاعوا. العمى لك وينه؟ ما في شيء، لك ما في شيء، لك وينه؟ لك شو صار؟ ضاعوا، اختفوا، لك وينهم؟ يا ناس، في ناس ما تلقى الخبز يا وناس بلذيذ العيش، ما اريد غير الخبز والماء تكفيني، ما اريد غير الخبز والماء تكفيني. يا رب يا رب مت بجوع يسر بتكفيني، منك رأيت العجب يا دنيتي بدل تكفيني، ما ضل عندي أمل، ما ضل عندي أمل، ما ضل عندي أمل منك أشوف أشوف العين. شايف صاحبك طنش الكل وعربش على الزرباوية وقطع الطرق. والله ما بعرف، معقول يعني يترك بارية البلد ويقعد لحاله مع واحد؟ لك ليكون عملت مصلحة بين الباشا والجوربشي. أبصر. شو مشان موسى الكلب؟ بدنا نتركه هيك؟ هيك هي صار ببيته على عينك يا تاجر. لكن ليش نحن محروقين لنجتمع بالباشا؟ لك مو لنفهم شو بدنا نعمل لقدام؟ كول كول هلا بلا ما نشلي علينا الخلايق، كول. إلك علي يا أغا، إذا عملت اللي قلت لك عليه لخليك تمشي على الدهب من هون لاسطنبول. يا باشا، يعني بلا منقودية، جنابكم عم تحكوا كأنه هذا الرافضي فات على الشام وخلص يعني. والله هو على فوتة الشام هيفوتها هيفوتها. ليكو صار هو وجيشه بحمص وبقية عساكره محاصرين عكا لحديت هلا. طيب يعني أنا بفكري إيش كان هيك كلياتنا بنوقف إيد وحدة، ما بيكون أحسن؟ يا أغا مشان الله فهم علي. شرف شرف شرف. بأمرك يا باشا. وضع الدولة العلية هلا مكركب، ولا خرج تفوت بحروب ولا غيره. الحل الوحيد قدامنا إنه نقتل هالزنديق الكافر أول ما يحط رجله بالشام. وساعتها راح يفرض جيشه، ولبين ما يرجعوا يضبطوه بنكون نحن عملنا الباقي، عملنا اللي علينا. شو؟ خلاص، لعيونك يا باشا، لعيونك ولعيون الدولة العلية وخليفة المسلمين. عفاك، كنت متأكد من نخوتك وغيرتك على الدولة العلية والإسلام. معناتها يا شعلان آغا أنت رح تبات عندي الليلة، منتدارس، منتفاهم، منتفق على كل شيء. كان كل ما يحط رجله بالخان توقع مصيبة جديدة. لك شوفته كلها كانت نحس بنحس. الله لا يوفقه ولا يوجه له الخير، كيف ما دار وشه يا حق. لك لوين؟ لوين رايح؟ لك ابو اصبع، ابو اصبع لوين رايح وتاركني؟ بوس ايدك ارجع يا ابو اصبع، ابو اصبع. شوفي يا ابو اصبع، بدي بوزك بقى. شوفي يا ابو اصبع، خلصنا منك ومن كذبك. اصلا انا الحمار يلي مشيت ورا حلبي، كان لازم اعرف من الاول انه ما بيجي من وراكي غير المصايب. من خان الدكه شو بيطلع منك يعني؟ شقفة عايبة. اللعمة شو اني حمار. معناها بتسدي بوزك وبتخرسي وبتضلي على ما انتي. إيه لا سيدي، تخنت كتير هيك ها؟ يعني أنا كمان بنت عالم وناس. يقطع عمرك ما أغلظك وما أميعك، عم تفهمي؟ يا شيخ فواز، لك فواز، جيتك يا ابي جيتك. اسمعي ولي، بتنقبري بتضلي قاعدة وما بتحركي من محلك، شو فهمتي؟ فهماني. وما بتطلعي برات الأوضة حتى أسمح لك، شو هي؟ بأمرك سيدي. غصب عنك. اضربيه. لك تعال تعال لك أبي، شو ما بدك تحكي لي شو عملتوا اليوم بهالديوان؟ مين حضر، مين غاب، مين طلعت عينه؟ شلونك يا أبي؟ شرف شرف. اعملوا لنا أحلى كاسة شاي للشيخ فواز، أوامي. فوت أبي فوت. والله يا جماعة قلبي مو مطمن، يعني صار لهم أكثر من ساعتين ثلاثة قاعدين لحالهم وتاركين كل هالخلايق هي، شغلة ما بتطمن بنوب. يعني شو بده يكون فيه؟ شغلة وصارت القصة وما فيها. أصلا أنت الحق عليك من أولها لآخرها. علي أنا؟ أوف، وليش بقى؟ مو حضرتك جماعة عسكر الباشا الله يرحمه قلت لي عود لظبط الشام؟ تفضل على الخازوق طعمانا إياه الباشا الجديد. ليش أنا بعرف إنه كان حيصير هيك؟ استهدوا بالله يا جماعة، عم تحكوا كأنه القيامة قامت وما قعدت. حقه الوالي الجديد يعمل ديوان مع مين ما بده. بالله شو؟ بيعمل ديوان مع كبارية البلد، مو مع الزربوية وقطاعين الطرق. لا، هي ما حبيتها منك بنوب يا زعفرنجي. بضل شعلان آغا ابن آغا، هي بدك ما تنساها بنوب، الله يرضى عليك. شو تفضل شيخ محروس؟ سمعني اياها منيح، هي ما سمعتها. الشيخ محروس قصده. سمعنا آغا. هلا ربيبة الجبال والحرامية وقطاعين الطرق صار آغا ابن آغا. شو شايف الباشا الجديد ما كلف خاطره يجي يسلم علي، اللي الحمد لله على السلامة، البقية بحياتك. شو القصة؟ يعني هلا جنابك تاجر خيل؟ هو مو أنا اللي تاجر خيل، أبي اللي تاجر خيل، بس أنا هلا عم بتعلم. أيوه، وعجبتك فرشيتي؟ عجبتني، وأنا بكرة الصبح مستعد أدفع لك حق بظهرها. روح نام هلا والصباح رباح، تصبح على خير. وأنت من أهله. لك سيدي ما بتفرق، فوق تحت مثل بعضها، هي هالليلة. معي دابة؟ معي رجلي أقوى من كل الدواب اللي عند أمي. فوت دبر راسك. العمى، شو جابوا هاد كمان؟ وانت ليش خايف؟ ليكو اجى لعندك برجليه. هنيك احسن الهم واحسن الي. هالقليل بقدر اتحرك بدون ما احس انه انحمل فوق كتافي. مزبوط كلامك عروة، هنيك اضبل لهم يعني ضلوا بين اهلهم وقرايبين. شو اخبار ماوردي؟ عم تسمع عنه شيء؟ ما عم اسمع عنه شيء. لك شو بك؟ ليش الدموع هلا؟ عم تسألك أبو عيد؟ عم تسأل كمان؟ المصايب متلتلة حوالينا يمين وشمال ولسه عم تسأل. هلا بدموع رح تنحل مشاكلك يعني؟ ما بعرف، الواحد هيك بفرفع شوي. شهيد ربي يا أبو عيد، مشتهي نام يوم واحد بس بدون ما أبكي. لك مشتهي. خلاص بقى خلاص، بكره الا ما يفرجها ربك وتلاقي حناكك رح تنشق من الضحك. خلاص روق شباب. ونعم بالله. كول كول كول. له خلاص صباح عجبك ايه ليه؟ خلص. بعدين لك ابي هدول ما بقى يخوفوا، بالعكس هن اللي مرعوبين مو نحن. حاجة انت بقى تخاف علي منه. يا ابي مالي خايف عليك، هربت انت والجوربجي برات لك يا ابي يا فواز، نحن قتلنا صدر اعظم لك ابي، مو حيالله صدر اعظم هاد سليم باشا ذات نفسه. بعدين كانت فورة دم، ما عرفنا شو بدنا نعمل. طيب شو عدا ما بدها؟ والله يا فواز بين ساعة والتانية بقول لحالي لك حدا 60 جهنم خليها تمطر فجل. اخس يا مو موسى اغا اللي بكف مغيب مثل لبسانه لك ابي، وليكو هي الباشا الجديد اكثر من 100 عسكري ما قدر يحصل من السلطان ذات نفسه. والله مزبوط مزبوط يا ابي، بس العقيلي قدر يحصل منيح من عسكر سليم باشا. ها حط ببالك يا ابي. لك ابي هدول دقنا طعمتهم وبنعرف ديتهم، ما بقى يخوفوا. لك الله وكيلك وكيل السما والارض، من وقت ما حطيت رجلي بالشام عرفت انه شغلتهم صارت فارطه، وابراهيم باشا والمصراويه رح يفوتوا على الشام غصبا عن الكل. يا ابي كانك مالي ايدك منيح من المصراويه انت. اخ لك ابني اخ، انت ما شفت اللي شفته، والحكي مو مثل الشوف لك ابي. لك علي الحلال، الشام من بابها لمحرابها ما بتاكل بايدهم اكثر من غلوه. ايه ايه لك ابي، بكره بتشوف. اوام بوشك على القلعة، بتفضيها من كل شيء وبتفوت عساكرك وبتشوف شو بدها تظبيطات على السريع. يلا اوام يلا. امرك يا باشا. مستعجل يا سيد ابراهيم؟ يخرب بيتك، لسه امبارح فت على حمص. يا الله لا يوفقك، ما حلك تصل على الشام. يا الله يهد جبرك. لك شو في عندنا بكره جوا الدربكه هي؟ لك تعال شوف شو عم تسووا، تعال تعال هلا تعال. نعم يا خانم يا خانم، لك مشان الله شو في شو صاير؟ ما فيش حاجة، هننضم للجيش. على حمص رايحين؟ حمص ايه؟ لا احنا رايحين الشام. يلا حضر نفسك، نص ساعة وهنتحرك. لا مع الشام. شو يابا؟ ما بدك تشوف فرات؟ لا لا لا. ها؟ ايه ايه هلا بنشوفه. ايه هلا؟ إيه مسافر انا ولا مفكرها اقضي عمري هون بخان الشيح؟ طب اخي انت قديش بدك حقه؟ إيه مو لا تشوفه بالاول؟ إيه انا شفته امبارح. إيه لا ملا تاجر والله، سلام انتيني. حفظ الصرماية. يعني أنا كمان ضروري طول لساني لاحق على اللاعب وليت. أخي إيش كان في فطور بنفطر ليش لا؟ على عيني، فول فتة ولا شو؟ شو ما كان يكون. على راسي. بدك فطور؟ اسم الهاري إن شاء الله. قلبي. ابونا نحن لازم نعمل شيء. ايه ضروري. انا رح فوت صلي. هلا وقت الصلاة؟ هلا وقتها. طياد الله يخليك، انا ماني فاضي لك، اجل لي الحديث. عم حاكيك انا شعلان اغا، عم حاكيك. انت ما عم تفهم، عم بقول لك اجل لي الحديث لبين ما اروح وارجع. لك يا اخي انا بدي اروح، بدي ارجع لبيتنا، انت شو لك عندي؟ لا اله الا الله، لك يا بني ادم، الدنيا قايمة قاعدة برا، ما لقيت لي غير هلا؟ خلصت من عيك بقى، عود انضب. الشام ما راح تكون للمصراوية ونحن عايشين فيها. الشام لإلنا، طول ما في نفس عم يطلع وينزل بصدورنا. الشام لأهلها، للي بيحبوها، للي بيفدوها بدمهم وارواحهم. ولعيونك يا شام، لعيونك يا شام، لعيون شعلان آغا وعيون الحبايب والخلان. اليوم يومكم يا رجال، اليوم يومكم. يا اما كل الدنيا والعالم بيعرفوا انه بالشام في سباع وقبضايات وزغرتاوية، يا اما منحط راسنا بالوحل ليوم الايامه. لك فشروا وخصباتهم، نحن حريمنا وقت الشدة بياكلوا راس الحية. شلون رجالنا وقبضاياتنا؟ شلون؟ قولوا الله يا رجال، قولوا الله. تكرم عينك تقبرني، هلا ببعتك مع غصوب على حمام السوق. إيه لانه عفن بدني امي، عفن بدني. تقبر قلبي يا حق، تقبر قلبي. امي قلي شو اعمل لك الغدا اليوم؟ الغدا بدي امي، بدي راس راس راس. يا قبر قلبي اللي بيعرف طعم التمه، يا قبر قلبي. انا اي انا تقبرني يا حق. يا خانم، يا خانم. امي خليكي جنب اخوك. خانم يا خانم. خير شو في؟ يا خانم بعتنا موسى اغا مشان نبقى بالبيت، ايش كان احتجتوا شيء؟ فوزية، فوزية، تعال تعال اقعدي جنبي، تعال اقعد جنبي. هاي قعدت جنبك غيره. شو بدي اسرح لك بشعراتك؟ ما ناقصهم تسريح، تقبرني. قوم حد عني، قوم. لك قوم برهان. وين اختفى عهد الصفا؟ وين اختفى عهد الصفا؟ يا غايب عني بالهفا ولا انطفى نور الوفا، ولا انطفى نور الوفا حتى غاب واختفى. وين اختفى؟ ايه فهمنا. انا ابو عيد. ايه لحظة، ليه ابو عيد؟ لك الدنيا قايمة قاعدة. لا شو هالحكي، شو في؟ عم يقولوا الجيش المصري صار على ابواب الشام. يا لطيف لسه ما حلو. والله عم يقولوا بصاب حماسه، يا بالليل يا الصبح بيكون بص الشام. العبرة تحمينا يا رب، العبرة يا لطيف يا لطيف. فوت فوت قلت له. اهلين. شلونك سيد زمي؟ صفية خانم. مثل ما بيقولوا المسلمين للحياة، لا بتأذينا ولا بنأذيكي. لكولية على قامتي، لكولية على بدني أنا، لك شو هالمصايب هي يا ربي دخيلك، لك وين اختفي؟ شو يا أبي؟ كأنك ما لقيتها؟ ما لها أثر بكل هالقرنة. ولي على قامتي أنا ولي، لك شو بدنا نقول للناس؟ شو بدنا نقول للماوردي؟ لك شو بدنا نقول للآغا؟ لك يا أبي هي حرمة، لك حرمة هي؟ لك حرمت عليها عيشتها، صحيح إنها عايبة وقليلة أصل. ما اختلفنا، بس نحن بهالمصيبة اللي نحن فيها بدنا نعرف وين اختفت المخلوقة. لك بجهنم الحمراء. لك شو أنا ناقصني هم على همومي؟ دخيلك يا رب. ربي دخيلك على هالمصايب. اليوم يا أخوان، يا أخوتي في الإسلام، اليوم سيظهر الحق ويزهق الباطل. أجل، اليوم ستبيض وجوه وتسود وجوه. يا أخوتي في الإسلام، انتظروا، انتظروا هذا القادم، إنه سيعلي من شأننا. أجل، سيعلي من شأن كلمة الإسلام. دخلك هلا رح يقدر العسكر الزرباوي هذا يسدوا عسكر مصر على البلد؟ الله لا يقدر، يا ربي يجعلها اخرتهم يا حق. لا يا ابو غالب لا، عم تتمنى لاهل بلدك الزله والكسره؟ حل عنا يا قليله، ما بهدلونا وزلونا ودوقونا المر، ان شاء الله ما بيرجع منهم حدا. واخوش انا بيني وبينك يعني ما كثير زعلان عليهم. والله مو هيك؟ الله يلحق الحبل بالدلو ان شاء الله يا رب. فسيف الاسلام سيبقى غالبا وعزيزا طالما انه بقي بيد الاتراك، فلنحارب ليبقى هذا السيف بيدهم. اجل، بيد الاتراك يبقى عزيزا قويا مصانا. لك انت شو عم تسوي هون؟ خير مولانا، ليش؟ لك ما قلت لك بتروح على القلعة وبتنظفها، ما بقى الا يفوتوا عليها تلحلق. خلصني. نظفها من شو مولانا؟ بتروح بتطالع البنت منها وبتخفي اثرها لبين ما نخلص من هالشغلة. خلصني. بأمرك مولانا، بأمرك. يلا تحرك. لذلك يا اخوتي في الاسلام، نحن وآل عثمان اخوة في الدين والتاريخ والعرق، لذلك يجب ان نبقى لهم اوفياء ونحارب الى صفوفهم. نعم، لانهم اخوتنا في ديننا، في اسلامنا، في سنيتنا. اجل اجل يا اخوتي في الاسلام، يجب ان نطيعهم لانهم يحملون سيف الاسلام، سيف الاسلام هذا الذي يضيء شعلة الاسلام. اجل، شعلة الاسلام التي يجب ان تبقى قوية عزيزة مصانة من كل غائر. عزام مراغة، خذ معك 5 رجال وبوشكن على باب السقاط. وينك؟ ما بتتحركشوا بحدا، ها؟ اللي بيقرب خلونا نتفاهم معه، ما صار ساعتها بنتصرف. أمرك آغا. هوا كوكاش مراغة، خذ معك نفر بوشك على الاسطوح وخليكم لاطين بالقرنة القبلية. هوا أمرك آغا. وانت ولا فؤاد خذ رفيقك حميرة واطلعوا على الباب ركض. أمرك آغا. يا بي معقولة يعملوا يهجموا على البيوت يعني؟ بيعملوها لك ابي، بيعملوها، ليش شو ناقصه؟ يا ابي السلطان طالع فرمان فرمان. لك اتركني من السلطان لك ابي، هذا الحكي كله ما بيخلط مشط مخي. فكرك رح يمرق لنا اياها السلطان عملتنا بسليم باشا؟ لك والله اشكان مرقها اليوم ما حيمرقها بكره. بعدين تعال هون لك ابي، شو عم تحكي لي امك امبارحه؟ شلون يا اغا؟ شو قصة رقية وسكينة ومدري شو؟ قال جماعة الجوربجي رجعوا يخربطوا بين التنتين. والله يا اغا ما بعرف شو بدي اقول لك. لك شو هي ما بعرف لك ابي، وين بيصرفوها؟ فوت لجوا احكي لي يلا. باسم الآب والابن والروح القدس. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفاف يومنا، واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نحن نغفر لمن أساء إلينا، ولا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقدرة والمجد، ليرحمهما الرب. آمين. آمين. يا ما حكيت، يا ما حذرت، لكن للأسف ما كان حدا يسمع. قلت لكم انه المسلمين ناويين. مسلمين شو يا ابونا؟ هدول جماعة حرامية وقطاعين طرق، وليكن مارقين على أكثر من ضيعة مسلمة قبل ما يصلوا لعنا. انت خراس وسد بوزك، انت اخر واحد بحق له يحكي يا ابو الياس. اوف، ليش يا ابونا بقى؟ لانه لولاك ما كان صار اللي صار. قلت لكم لازم نشتري سلاح مشان نحمي اهل الضيعة واولاد الضيعة. انت طلعت لي هيك، طلعت لي دقر مثل حمصة الكي. اتركنا نشتغل، العذراء تحميك. شو بكون يا جماعة الخير؟ شيء لك أنا أبو الياس. الله معه. ايه يا اخوان، هلا بنرجع لحديثنا الاولاني، موضوع السلاح. تفضلي. لو بعرف انه جيتي لعندك رح تضايقك كل هالقد كنت لقيت لي قرنة تانية اتقاوى فيها. يوه والله متضايق عن حقها. لا تواخذني زمك افندي، ما كان قصدي ازعج مقامك العالي، بخاطرك. لوين؟ على الهفا. وقفي لقلك، وقفي لقلك، لك وقفي لقلك، لك وقفي لقلك. نزل مكسورتك. لك يا بنت الحلال، لك مشان الله تفهمي علي، أنا والله. شو بدي أفهم سيد زمك؟ كبر راسك ما؟ شفت حالك علي لأني اجيت برجلي لعندك؟ والله مو هيك القصة، يعني بدنا نفضح حالنا هلا بزقاق. طيب فوتي فوتي لجوا خليني نفهمك شو القصة. مالي فايتة لأفهم قبل ليش هيك عملت. بفهم وبتقنعني وبعدين بقرر إيش كان بدي أرجع ولا لا. مثل ما بدك، مثل ما بدك صفية خانم، بس أنا يعني والله. ولك كلياتكم هيك، كلكم مثل بعض. لما الوحدة بتحبكم وبتجي لعند رجليكم بتقرفوا منها وبتصغر بعينكم. ولك حتى زمك، حتى زمك يا صفية خانم ما بقى قبل فيكي. لك يبعث لك حمى شو عملتي بحالك يا صف عمرك، شو حوبي لكوها لكوها. ايه بس بس الشغلة مو مثل ما انت مفكرة. ليش انا بطول ضفر رجليك؟ والله ما بطوله. على كل الاحوال هذا البيت بيتك الصغير، وبيتك الصغير كتير، وامتى بدك تفوتي على راسي من فوق. افتحي تمك يا مو. قوم يا بي، قوم لفها وتعا لك لقمتين. لك شو لفها يا فضة؟ شلون بدها تنلف معنا هاي؟ ولد أمانة برقبتنا، والمخلوقة كخ. لا يا بي بدك تلفها، لأنه نحن ما دخلنا وما قصرنا معهم. الولد قلبه أسود وحاطط دمات أمه بين عيونه وماشي، وصفية خانم مقهورة من الآغا اللي لحشها مثل الصرماية وما سأل فيها. بقى نحن ما دخلنا بشي يا بي. ما حدا عم يفكر هيك غيرك. بكرة كل الناس بيقولوا هدول بني آدمين ونحن اللي ضوعناهم. والله يا بي إيش كان علي أنا مرتاحة كتير، اللي علي عملته وزود. أيوة. خير إن شاء الله، خير خير إن شاء الله يا رب. لوين يا بي؟ دق نفسي، طالع اتمشى شوي. لا حول ولا قوة إلا بالله. افتحي تمك. لا تخافي أنا معك. بوس إيدك يا شيخ عبد الرحمن، كرامة لله. وطي صوتك، وطي صوتك ولا يهمك، بس قوي قلبك. يلا يا شباب قولوا الله، صدوا وجهه الكريم يا رب. قولوا الله شباب. حبا ابو عيد، شو جابك هلا؟ دخيل نبيك مو حبا هي. لك وطي صوتك وروح من هون يا بي. حبا خلص، وطي صوتك وانقلع من هون عم اقول لك. كرمال نبيك محمد خليني اشوفك. لا لا تخرب علي كل شيء يا ابو عيد، انقلع من هون بعدين بشوفك. خليني، هات ابوس ايدك، خليني اشوف رمشة عينها بس. خلوا الرجال يودع بنته. حبابة. يا رب تكون معي يا رب، يا رب.